كل ما انشر فيديو دا احكي بيه عراقي تريدون من عندي فيديو كامل احكي بيه عراقي، واني خو مارتكم ما اقدر. اللي قاعد يشوف هذا الفيديو اول مرة يحزر بالتعليقات شنو هي جنسيتي الاصلية ولهجتي الاصلية. لا تغلسون وتشوفون الفيديوهات الماضية مالتي. وقبل كل شي ارطب بشرتي كلش زين، ومن استخدم ال concealer انتظر عليه فد 5 دقايق وبعدها ادمجه بطريقة الطبطبة وما اسحب اللون سحب. ها قولولي دا احكي عراقي زين لو لا؟ ما ادري ليش احب اللهجة العراقية كلش هواية، وما اعرف اصلا شلون تعلمت احكي بيها. bronzer powder انحت بيها خدي وخشمي. وقبل ما ابدا بال eyeshadow استخدم كمية زايدة من ال loose powder جوا عيني، حتى من انتهي من ال eyeshadow اوخرها بكل سهولة ويطلع الشغل عدل ونظيف. كلش احب هذا اللون، ينطي فد منظر انوثي وفخم هماتين، ولون shimmery دا احطه بس هنا. هذا هو الميك اب حرفيا، لون واحد و shimmer، كلش نازك وكلش ناعم. دا استخدم كحل بني داخل العين، حطيت مسكارا، وهسه دا احدد شفايفي. ما ادري اذا دا احكي صح لو لا، ولكن اللي اعرفه انه احب هاي اللهجة كلش هواية واستمتع من اتكلم بيها. وهذا هو ال look النهائي، بسيط كلش وسريع كلش وهماتين سهل. وهسه اريد اشوف ارائكم بالتعليقات.